السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات la gestion commerciale et marketing. Donc, tout d'abord, dans cette vidéo, on commence notre cours par le marché. Alors, on commence par une définition de le marché. Donc, le marché est la rencontre des offres et des demandes d'un bien ou d'un service, bien sûr selon le dictionnaire économique. Donc, السوق وهو تلاقي العرض والطلب للسلع والخدمات. دونك بالنسبه للسوق هو واحد المكان كيكون فيه الناس كيجيو باغيين يطلبوا انهم يعني باغيين يشريو، وحدين اخرين كيعرضوا المنتوجات ديالهم، وبالتالي هذا هو اللي كيتسمى عندنا يعني السوق. Alors, comment classifier le marché selon la loi? Quelles sont les différentes catégories et les différents types de marché et quelles sont les caractéristiques de marché. دونك هنا بالنسبه للفيديو غنشوفوا شنو هما انواع ديال المارشي، كيفاش كنصنفوا هاد الاسواق. دونك ونشوفوا يعني دي زيكزامبل اي اون بلوس شنو هما يعني لي كاركتيرستيك ديال لو مارشي. دونك اون كومونس باغ لا كلاسيفيكاسيون دي مارشي، يعني تصنيف الاسواق. Donc, il n'existe pas un, mais plusieurs marchés qui peuvent être classés selon des critères tels que. Donc, في حالة اللي باغي نديرو تصنيف ديال السوق، لأنه كاين عندنا بزاف ديال الأسواق، حسب بيان سور أننا غنديرو ليه على حساب هاد الكريتير أو لا على حساب هاد يعني المعايير. دونك بالنسبة لا بروميير كريتير كاين عندنا سي سكون أبيل لا ديستيناسيون دو برودوي. دونك هي لا ديستيناسيون دو برودوي هي وجهة المنتج ولا المنتوج. شنو وجهة المنتوج؟ هو أنني لما كنصيب هذاك المنتوج، يعني كاين عندنا لو مارشي دي بيان دو كونسوماسيون، مثلا هذاك البرودوي اللي كنصيبو باش كنصيبو المستهلك النهائي باش يدير ليه لا كونسوماسيون ولا الاستهلاك ديالو، او لا ممكن انني نديرو واحد المنتوج انني نديرو باش يعاودو فيه التصنيع ديالو، او لا كنديرو واحد المنتوج يعني من اجل انه غيكون عندنا واحد لو برودوي سكون ابي لو برودوي انترميديير، يعني غير وسيط ديال هذاك يعني باش نصايبو به دي زوتر برودوي اكسيتيرا. دونك هذه بالنسبه لا بروميير كريتير. بالنسبه للدوزيام كريتير كاين عندنا لا ناتور فيزيك دو برودوي. لا ناتور فيزيك دو برودوي، دونك طبيعه الفيزيائيه للمنتوج. كيفاش دايره الطبيعه الفيزيائيه؟ يعني كاين عندنا غيكونوا المارشي اندستريال، كاين عندنا لو مارشي اغريكول، كاين عندنا لو مارشي فينونسيي اكسيتيرا. دونك الطبيعه ديال هذا المنتوج ممكن انه يكون عندنا منتوج صناعي، او لا منتوج فلاحي، او لا منتوج مالي، او لا منتوج عملي اكسيتيرا. دونك هنا كيكون عندنا بزاف ديال الانواع ديال طبيعه ذلك السوق. Et en plus, donc, troisième critère, c'est ce qu'on appelle la périodicité. La périodicité هو يعني على حسب التوقيت او لا على حسب الوقت اللي كنستعملوا فيه داك البرودوي. دونك كاين عندنا ce qu'on appelle le marché saisonnier et le marché permanent. يعني كاين عندنا داك السوق اللي ممكن انه يكون عندنا على حسب يعني المده ديالو، كاين السوق اللي كيكون عندنا دائم. مثلا ملي كنهضروا على الا مشيتي للمرجان، يعني المرجان راه ديما كيبقى فاتح، هذا كيتسمى عندنا سوق. وكاين عندنا السوق اللي كيكون عندنا سيزوني، يعني على حساب كيتسمى عندنا موسمي. مثلا الاسواق الاسبوعيه كيكون عندنا من الاسبوع لاسبوع، او لا الاسواق اللي كنبيعوا فيهم الحواله ديال العيد الكبير كتكون عندنا من العام للعام اكسيتيرا. دونك هادو ما كيكون عندنا على حساب يعني المده ديال ذلك السوق. Donc, le quatrième critère, qui est ce qu'on appelle le degré de développement du marché. Le degré de développement du marché. يعني هنا le degré de développement du marché هو يعني على حساب هذا المارشي واش غادي عندنا في يعني في التطور ديالو، او يعني يلا فتحناه بالنسبه لهذا السوق اكسيتيرا. Alors donc هنا tout simplement بالنسبه هذا le degré de marché يعني كتكون عندنا درجة تطور السوق. درجة تطور السوق يعني ممكن أنه يكون عندنا لو مارشي نوفو،
يعني باقي عندنا سوق جديد، اولا لو مارشي بورتور يعني اون كرواسونس، يعني واحد السوق راه غادي في يعني في التطور ديالو، اولا لو مارشي ساتوري يعني واحد السوق راه وصل القمه ديالو، يعني راه صافي ولا ساتوري. دونك بالنسبه لي طوندو جيوغرافيك يعني على حساب يعني المجال الجغرافي، دونك كاين عندنا لوكال، كاين عندنا ريجيونال، وكاين عندنا ناسيونال، وكاين عندنا اوروبيان، وكاين عندنا انترناسيونال. مثلا لو مارشي لوكال، دونك لو مارشي لوكال باغ اكزومبل ملي كتمشي كل مدينه راه كاين عندهم واحد لو مارشي لوكال، مثلا السويقه ولا يعني السوق الاسبوعي اكسيتيرا، دونك هذا راه كيكون عندنا لو مارشي لوكال. في حالة الا كان عندنا ريجيونال، دونك هنا مثلا كيكون عندنا واحد السوق شادينا، يعني باغ اكزومبل مراكش واسفي اكسيتيرا، او الدار البيضاء الكبرى اكسيتيرا، دونك سوق واحد كيكون شادهم كاملين. دونك بالنسبه للمارشي ناسيونال باغ اكزومبل لا بورس يعني البورصه فهو سوق وطني. وكاين عندنا لو مارشي اوروبيان باغ اكزومبل لا بورس اوروبيان هو سوق يعني اوروبي. وكذلك كاين عندنا لا بورس انترناسيونال او بيان لو مارشي انترناسيونال. دونك هنا راه كاين عندنا مثلا يعني السوق ديال اللي كيبيعوا لنا فيه يعني مثلا البترول اكسيتيرا، دونك هذاك كيكون عندنا السوق يعني عالمي او لا يعني كيكون عندنا دولي. دونك هادو سو سون لي ديفيرونت كريتير بور كلاسيفيي ان مارشي. Alors, donc quels sont les différents types de marchés selon bien sûr les différentes critères. Bien sûr, on commence par les types ou bien les catégories de marché. Donc, on a 5 catégories de marché principales. On a ce qu'on appelle le marché des biens et des services, où se déterminent les biens et services. Donc, سوق ديال البضاعة والسلع والخدمات، يعني السوق اللي كنلقاو فيه مثلا كتباعوا فيه الخضره، كيتباعوا فيه الثلاجه، كيتباعوا فيه اي حاجه، دونك هادو هما كيتسموا عندنا سوق ديال يعني السلع والخدمات، او لا السوق اللي كيبيعوا فيه مثلا الحوايج اكسيتيرا. Et en plus donc deux كاين عندنا لو مارشي دو ترافاي où se déterminent les salaires ainsi que les quantités des demandes de travail، يعني l'offre de demande. يعني سوق الشغل، سوق الشغل هو السوق اللي كيكون عندنا فيه يعني ديال طلب الشغل او لا طلب هذاك يد العامله. مثلا ملي كنمشيو يعني في الانترنت، الا مشيتو لافيتو او لا مشيتو باغ اكزومبل امبلوا ماروك، او لا مشيتو باغ اكزومبل بعض لي زاجونس ديال لو ترافاي باغ اكزومبل تكترا اكسيتيرا، دونك هادو سو سون دي مارشي دو ترافاي. دونك لو مارشي دي شونج هو سوق صرف العمله، سوق صرف العمله. Donc, بالنسبة لسوق صرف العملة où s'échange la monnaie nationale contre les différentes divers devises étrangères convertibles. دونك هذا السوق ديال فاش كيكون عندنا يعني تحويل العمله او لا صرف العمله، باغ اكزومبل الناس اللي كيبيعوا لنا او لا كيصرفوا لنا بالنسبه يعني الدولار بالدرهم او الدرهم بالدولار ولا الاورو اكسيتيرا، دونك هذا كيتسمى عندنا سوق الصرف. Et en plus donc on a ce qu'on appelle le marché financier, donc lieu d'échange des valeurs mobilières. Donc هنا كاين عندنا سوق المال، السوق المالي، donc le marché financier هو السوق المالي ومكان تبادل الأوراق المالية، يعني السوق المالي هو مكان تبادل الأوراق المالية. donc par exemple les banques، donc les banques راه كيتسمى عندنا لو مارشي فينانسيي. par exemple كاين عندنا لو مارشي مونيتير هو lieu d'échange des capitaux à court terme. donc سوق المال كاين عندنا السوق المالي هو لو مارشي فينانسيي، وسوق المال هو لو مارشي مونيتير. دونك لو مارشي مونيتير هو مكان تبادل راس المال قصير الاجل. باغ اكزومبل بالنسبه لا بورس، دونك لا بورس تو سامبلومون سي ان مارشي مونيتير. يعني علاش؟ لاننا كنتعاملوا فيه بالاسهم والسندات. دونك هادو سو سون لي 5 كاتيجوري دي مارشي selon bien sûr la classification des critères. Alors, donc quels sont les autres types de marchés? Bien sûr selon par exemple l'étendue géographique, ou bien selon, bien sûr, c'est ce qu'on appelle l'environnement.
Donc, on peut distinguer 5 types de marchés. On a ce qu'on appelle le marché principal. Donc, le marché principal, ou السوق الرئيسي. Donc, le marché principal. Donc, السوق الرئيسي. Donc, c'est le marché sur lequel l'entreprise ainsi que ses concurrents directs agissent. Donc, هو واحد المكان اللي كتبيع فيه الشركة مباشرة يعني لي برودوي ديالها. باغ اكزومبل بالنسبة لي برودوي ديال فاغور كتلقاهم في الشركة ديال فاغور. دونك هذيك الشركة ديال فاغور كتسمى عندنا لو مارشي برينسيبال ديال لي برودوي فاغور. Et en plus, par exemple, كاين عندنا لو مارشي برينسيبال دونك ديال مثلا ديال باغ اكزومبل لي تكستيل. Par exemple, la société Adidas ou bien la société Lacoste, etc. Donc, ce sont des sociétés principales. Donc, ملي كيكون عندهم دايرين واحد هما كيبيعوا هذيك لا مارك ديالهم هنا كيتسمى السوق الرئيسي. وكاين عندنا سكون ابيل لو مارشي كومبليمونتير هو السوق التكميلي. Donc, c'est le marché lié au marché principal. Par exemple, pour acheter les produits de LG. مثلا قلنا حنا بالنسبة للشركة ديال LG يعني كاين عندنا فيها واحد السوق رئيسي هي الشركة نفسها يعني هي اللي كتبيع لنا هذوك البرودوي كيتسمى عندنا لو مارشي برينسيبال. او ميم طون LG كتلقاها كتباع يعني عند لي غوفوندور كتلقاها كتباع في مرجان كتباع في الكترو بلانيت في اسواق السلام اجي اتقداو لا بيلفي اكسيتيرا. Donc, ce sont des points de vente, ou bien c'est ce qu'on appelle, ce sont des marchés complémentaires, ou mal, soit takmiliya. Donc, c'est ce qu'on appelle le marché substitut au marché indirect, ou السوق البديل أو غير مباشر. Donc, السوق البديل أو غير مباشر, c'est le marché de la concurrence indirecte, c'est-à-dire de produits ou services apportant la même fonction et pouvant remplacer les produits du marché principal mais utilisant une technologie ou un moyen direct. Donc بالنسبة لنا احنا يعني ديال السوق التكميلي او لا البديل او لا غير مباشر دونك هو واحد السوق اللي كيكون عندنا فيه بليزيور كونكيرون بزاف ديال لي كونكيرون. مثلا ملي كنبغيو نصايبو يعني الا باغيين ناخدو حنايا واحد الثلاجة يعني الثلاجه الا بغيتي تاخذها تمشي الكترو بلانيت راه خاصه غير بالالكتروميناجير ولكن فيها بليزيور سوسيتي كونكورونس. مثلا حنا هنا كنهضروا على ال جي يعني الا مشيتي الكترو بلانيت راه كاينين بزاف ديال الشركات كيبيعوا لنا لو ميم برودوي ولا ميم ناتور ديال لي برودوي. دونك هذا كيتسمى عندنا السوق التكميلي ولا السوق المباشر الغير مباشر. يعني لي غروند سيرفاس كيتسموا عندنا السوق التكميلي. بالنسبة دوك لي يعني لو بتي غروند سيرفاس او بيان سكون ابل لي سوبيرات او بيان لي سوبر مارشي او لا لي ماغازان سبيسيو دونك هادو كيتسمى عندنا السوق البديل او الغير مباشر. مثلا راه كاين عندنا الكترو بلانيت كاين عندنا الكونطوار كاين يعني بزاف ديال لي ماغازان سبيسيو ديال الكتروميناجير. Donc, le troisième type de marché, qui est ce qu'on appelle le marché support. Donc, le marché support, c'est une sous-segmentation du marché principal, regroupant du produit ou des services différents, mais des comportements de consommation proches. يعني هنا كيتسمى عندنا سوق الدعم. سوق الدعم. دونك شنو هو سوق الدعم؟ قال لك هو واحد لو مارشي كيكون عندنا بحال لو مارشي برينسيبال وفيهم بزاف ديال لي برودوي يعني على اساس انا كيكون عندنا يعني من كيتسمى عندنا سوق القرب او لا اسواق القرب. مثلا كتمشي عند لي غوفوندور يعني لي غوفوندور يعني راه كيكون عندنا سوق القرب يعني كتلقاه في الدروبه وداكشي وكيكون عندنا غوفوندور ديال ال جي ولا فاغور ولا اكسيتيرا. دونك هنا كيتسمى عندنا سوق الدعم. بالنسبه لو مارشي جينيريك يعني سوق عام لو مارشي جينيريك. C'est un marché regroupant des demandes ou caractéristiques semblables par rapport au marché principal. Donc, بالنسبة للسوق عام هما لي سوق أو لي سوبيرات هما الأسواق الأسبوعية أو الأسواق السويقات كيتسموا عندنا السويقات هما لي سوبيرات أو الأسواق الأسبوعية هادو هما كيتسموا عندنا
يعني الأسواق العامة أو السوق العام. Donc, ce sont les types de marché. Donc, on passe un exemple des différents types de marché. مثلا هضرنا على LG, la société LG. Donc, le marché principal ديال السوق LG هما les agences de LG. يعني l'agence الأنها هي اللي كتبيع لنا LG كتسمى عندنا le marché principal de LG. بالنسبة لو marché complémentaire يعني السوق التكميلي هما par exemple les grandes surfaces مرجان أسواق السلام كارفور لابيلفي أتقداو etc. بالنسبة لمارشي سبستيتو أو مارشي انديريكت والسوق البديلة أو غير مباشرة. كاين عندنا لي ماغازان سبيسيو باغ اكزومبل الكترو بلانيت كونتوار دونك اكسيتيرا. وكاين عندنا لي مارشي سوبور باغ اكزومبل لي ريفوندور دو ال جي. وكاين عندنا لي مارشي جينيريك باغ اكزومبل لي سوبيريت او بيان لي سوق. دونك هادو سو سون دي زيكزامبل ديال لا سوسيتي ال جي. Alors, on passe les caractéristiques de marché. Donc, les caractéristiques de marché. Bien sûr, les caractéristiques principales de marché, on a deux caractéristiques principales. Donc, on a ce qu'on appelle l'offre et la demande. الطلب والعرض. Ou bien l'ard والطلب. Donc, بالنسبة l'offre. Donc, l'offre désigne la quantité. L'offre désigne la quantité de biens ou de services, travail, la masse, donc travail, la masse monétaire, les actions ou bien les obligations ou les agents économiques, souhaitent vendre pour un prix donné. Donc, بالنسبة يعني ديال الطلب أو لا يعني l'offre يعني بالنسبة العرض يشير إلى كمية السلع أو الخدمات من العملة أو عرض نقود أو الأسهم أو السندات السلع التي يريد الوكلاء الاقتصاديون في بيعها مقابل سعر معين. يعني هو واحد السلعة كمية ديال واحد السلعة أو لا الخدمات أو لا الفلوس أو لا الأسهم أو لا السندات اللي كيبغي تبيع الشركة مقابل واحد الثمن معين. دونك هذا هو اللي كيتسمى عندنا العرض. بالنسبة يعني دوزيام كاركتيرستيك كاين عندنا سو كون لا دوموند. دونك لا دوموند سي يعني ديزاين لا كونتيتي دو بيان او دو سيرفيس لو ترافاي la masse monétaire, les actions ou bien des obligations que les agents économiques acquièrent, achetés pour un prix donné. Donc العرض هو يعني الطلب هو العكس ديال العرض. قلنا العرض هو الكمية السلع والخدمات هذوك العمولة أو لا النقود وكذلك الأسهم والسندات التي يرغب الوكلاء الاقتصاديون في بيعها مقابل سعر. دونك هنا العكس بالنسبة الطلب وهو يشير إلى كمية السلع أو الخدمات أو الأموال أو النقود ولا الأسهم ولا السندات التي يرغب فيها الزبناء أو الوكلاء الاقتصاديون في شرائها مقابل سعر معين. دونك هذا بالنسبة الطلب. Alors donc نكونوا أننا سالينا بالنسبة لا première partie ديال لو مارشي. Donc tout d'abord في la vidéo prochaine inchallah on va voir bien sûr c'est ce qu'on appelle la relation entre le client et le marché. Donc كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا بالنسبة هاد لا بارتي ديال لو مارشي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.